يستعينه واستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمد الذي نزل الفرقان عليه ليكون للعالمين نذيرا اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الذين ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب وقال عليه الصلاة والسلام من قرأ القرآن فسره فأحل حلاله وحرم حرمه وأدخله الله الجنة وشفعه من أسود من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. الحمد لله يستعينه واستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمد ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رزقه يعصمه فإنه لا يضل شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم امتي بامتي ابي بكر اشدهم في امر الله عمر وافقههم حياء عثمان واقربهم علي وفاقدة سيد النساء اهل الجنه والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه وحمدة رسول الله ورسوله. اللهم اغفر للعباس رضوان الله تعالى عليه اجمعين وولده مغفرة الله وما لا تغادر ذنبه. الله في اصحابه لا تتخذهم قوتا من بعده فمن أبغضهم فبحبي أبغضهم وخير أمتي قريب ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذل الله بالأرض من أعاد سلطان الله بالأرض من أعانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. দাঁড়িয়ে কাতার সোজা করি সামনের কাতার পুরা করুন।